22 يا محسن. 22 عاجبك كده؟ عاجبك كده؟ اعمل فيك ايه؟ جايه من اخر الدنيا عشان تفوري دمنا؟ تفوري دمنا؟ 22 يا عم. يلا سكوت بليز من فضلكم. بليز مكياج عندها اسم تحت عينيها، بس تعالوا شيلوا الاسم. يلا حطوا دموع بس شيلوا الاسم. ايوه بس يا فندم. يلا دور عجبك كده. ايه عجبك كده؟ عملت فيك ايه؟ يلا خلاص سيبني دور 122 اول مره. عجبك كده؟ اعمل فيك ايه دلوقتي؟ جايه من اخر الدنيا عشان تفوري دمنا؟